اسعد الله اوقاتكم بكل خير مشاهدينا متابعينا قناة ديالا تايمز الاخبارية، متواجدين الان من بصرتنا الحبيبة الفيحاء، وخصوصا بالتحديد من كورنيش البصرة. خليكم ويانا نشوف اراء الناس المتوافده من كافة المحافظات وبقية الدول. السلام عليكم. عليكم السلام. من يا محافظة قدمتوا على البصرة؟ أنا جيت من ألمانيا قبل للبصرة. تمام. شلون تشوف خليجي 25 في البصرة؟ درجة أولى، 100 100، ممتاز، كل شيء كلش حلو وساعدنا هذا الشيء كلش. تمام. شلون تشوف اداء المنتخب العراقي في مباراة نظيره مع عمان؟ حلو، زين، بس نتمنى أنه أفضل يكونون بعد إن شاء الله. ان شاء الله. شلون شفت تواجد بقية المحافظات وخلال مسيرتك هسه حاليا كونك انت جاي من المانيا؟ طبعا ورا 20 سنة طبعا أنا ما جاء زار العراق وصغير وطلعت وكلش سعيد جدا ومكيف وفرحان وكلش حلو، يعني ما مصدق انه هيك اجواء حلوة وكرماء وكلش كلش 100 100 يعني. شلون تشوف اداء القوات الامنية مع تواجدهم والناس الوافدة من كافة المحافظات ومن كافة الدول حاليا في البصرة الحبيبة؟ كلش طبيعي وكل شيء ممتاز، كل شيء حلو وماكو اي مشكلة ولا يعني control ولا كل شيء، والامور كلها طيبة وماشية والحمد لله. ان شاء الله. السلام عليكم. عليكم السلام استاذ. شلونك حبيبي؟ حياك الله كل العلمي. يا محافظة انت؟ محافظة البصرة من منطقة ياسين خريبط. حياك الله، حياك الله الله. شلون تشوف اجواء البصرة واجواءالتوافد بقية المحافظات وكافة الدول لمحافظه البصرة الحبيبة؟ والله طبعا اليوم نتحدث عن اجواء البصرة، البصرة هي من اهم المحافظات، زين، وان شاء الله برزت عن الافتتاح تنظيم رائع، زين، شفنا اكو هواي تغييرات، البصرة الغيرة، البصرة مشهودة لها مكلمتها مطيبتها، زين، فاذا من نتحدث عن البصرة يعني يعجز اللسان عن الكلام. صحيح. شلون نشوف اداء المنتخب العراقي خليجي 25؟ اداء كل زين، جاي نشوف اكو تحسن، اكو تغييرات، اكو تكالف، اكو اجتماع جاي يلمنا بين الدول بين المحافظات، زين، اكو من جانب الرياض ومن جانب الاجتماعي جاي يصير. شلون شوف تواجد القوات الامنية بتعاملهم مع الزوار الوافدين من كافة المحافظات وكافة المناطق وكافة الدول اللي متوافدين حاليا في البصرة الحبيبة؟ والله من جانب القوات الامنية كل زين، جاي يشوف مراقبات ليلا ونهارا، يعني ماكو توقف، زين، فاذا جاي يتعاملون ويا الجهد التطوعي كل زين ومشارك، يعني هو مشاركة على الجميع ان شاء الله. اعزائي المشاهدين، وصلنا وياكم الى نهاية جولتنا لهذا اليوم. تقبلوا تحياتي انا علي الزهيري وتحيات كادر العمل، والى اللقاء.